واش الدراري، معكم محمد جودمان، رجعت لكم فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشرح الصديق اللي دار لي ال commentaire، غنشرح ليه ال plan اللي قال لي. المهم قال لك شوف، شرح لينا ال plan تاع التليجرام، كيفاش نبيعو، كيفاش ناخذ فلوس تاعنا من ال claim. الله يحفظك على الفيديو اللي درت عليها قبل السؤال جاي، الله يعطي الرجل. المهم غنقول لك اول حاجه، راه هانيه، راه ماشي شي حاجه، يعني اي تساؤل عندك، اي حاجه، مرحبا، راه ندير فيديو نشرح لك كلشي، فهمت؟ وهادشي كينطبق على اي واحد، اي واحد شاف هاد الفيديو. يعني عندك شي سؤال، شي حاجة مبرزطاك، شي حاجه، صافي راه غير كتب في ال comment، انا ندير عليها فيديو نشرح لك كلشي من الاول حتى الاخر. المهم غنبداو نجاوب على اول حاجة اللي كان الدري قال لنا شرح لنا plan تيليجرام، كيفاش نبيعو، كيفاش ناخدو منه الفلوس. المهم باش نوضح لك واحد ال plan، راه اول حاجة خصك تكون داير هي مقاد الموديل ديالك، يعني تكون موديل يعني حقيقيه، فهمتي؟ موديل تبان حقيقيه، يعني ماشي دير شي وحده اللي كتبان AI بزاف وداكشي. المهم خاصك تقاد موديل اللي على الاقل بعدا واحد تعطيها نهار ديالها حتى اليومين كاع، باش يلاه كت générer لها شي 10 تصاور هكا، 10 تصاور مزيانين، عاد من بعد كتولي تطلق افكار الفيديو ديالك وداكشي. المهم الا بغيتو الدراري نوريكم كيفاش تقادوا الفيديو على ال AI girl ديالكم، راه نشرح، نقاد لكم فيديو نوريكم واحد ال tools واعره، والمغاربة قليل اللي شارح، ماشي قليل، تيبان لي ما كيحتاج مغربي يشرح لكم واحد plan ديال كيفاش تقاد فيديو ب motion control، وكتبقى تقاد بزاف د الفيديوهات بايميل واحد، فهمتي؟ بايميل واحد كتبقى تقاد فيه بزاف الفيديوهات بلا انت ما تبقى تمشي تشري شي tools هكا بالفلوس، ولا راه كاين بزاف tools لي free، يعني تقدر تقاد بهم. المهم الدراري، مبقاوش نهضر بزاف. المهم شرح لي انا اول حاجه، المهم قلت لك هي تكون قاد ال AI girl ديالك. المهم كنتي مقاد ال AI girl ديالك ومقاد الفيديوهات داكشي، وبديتي كت poster في انستغرام، راه مزيان. المهم دابا غنوريك كيفاش ت créer ال channel ديالك على تيليجرام. اول حاجة كتجينا ثلاث نقاط الفوق، كتجي هاد new channel، هنا كدير ال username ديال ال girl ديالك، هنا كدير description، هنا كدير ال picture. المهم من بعد كدير create. فاش كدير create كيطلعوا لك واش بغيتي ديرها public channel ولا private channel. انت غدير public، يعني كلشي يقدر يدخل يشوف داكشي ديالك بلا ما يقدر. بحال دابا درتي private channel، خاصو يصيفط لك دعوه وانت تقبلو، اما هو من الاحسن غير يدخل ويشوف. المهم انا كنت كريت واحد ال channel، هي ندخلو ليها. المهم راه كنت حطيت فيها واحد التصويره غير قبيله، غير تن tester فيها، انا غنحيدو هاد التصويره هكا. المهم هاي ال channel ديالنا حنا كرييناها دابا. دابا شنو خاصنا باش نربحو من هاد ال channel حنا اللي كريينا؟ اي خاصنا نحطو تصاور ونبيعوهم، فهمتي؟ وباش تنوع، باش ايوا احسن plan انا كندير فيه هي تحط تصويره free، تصويره بالفلوس، فيديو free، فيديو بالفلوس. المهم والتصاور اللي تكون بالفلوس راك فاهم التصاور كيفاش يكونوا، خاص يكونوا زائد 18. المهم راك فاهم. المهم انا كنت واحد التصويره لقيتها بنترست، ايا كتبت غير AI girl، طلعت لي هاد البنت هادي، وانا ن télécharger التصويره ديالها. المهم انت شوف، واحد النصيحه، ما تكريوش كوري شي بنت من اسيا، والله والله اخويا ما تجيب لكم شي trafic، هادي عن التجربه. هاد البنات ديال اسيا ما تيجيبوش trafic، ما تيشريهمش قليل يعني، فهمتي؟ انا جربتها صراحه، ما نجحتش ليا نهائيا، ما عرفتش شي واحدة جربها ونجحت لي، ما عرفتش. المهم تنشدو هاد التصاويره هكا تنحطوها هنايا. انت غتكون créé AI girl ديالك ومقاد اللعيبات، راك فاهم. المهم يعني تجينا كدير make this content buy. المهم كتجي هاد ثلاث نقط الفوقاني هادي، كدير make this content buy. هنا كتختار شحال من star بغيتي تتبع. دابا كل 100 star وقيلا فيها شي دولار ونص، ما عرفتش. المهم 200 star وقيلا فيها شي جوج، المهم قريب 3 دولار. بعدا 700 star انا عارف فيها 9 دولار. انت شنو كدير؟ انت اول تصويره عليك غدير ب100، غدير رخيصة باش بنادم يشوف اول تصويره زائد 18 ديال ال AI girl ديالك، عاد من بعد غادي زعما يبقى يشري. هو من الاحسن اول تصويره دير رخيصة شويه، من بعد تغلي. كل ما بنادم شاف شي تصويره، كل ما بنادم غيتجذب وغيولي باغي ياخد تصاور اكثر. المهم غديرها بهاد 200 هكا. المهم انا كطلع هكا بحال شي واحد دخل عندك ال channel ديالك، غطلع لي تصوير هكا حتى باش غيوريك هاد unlock، غيطلعوا لي باش يشري. المهم غدير لها شي ايموجي، عطان شي لعيبة هكا، شي حاجة مغرية، دير لهم بحال هاد اللعيبة هكا، غدير send، صافي. المهم الواحد فاش غيجي بيشري راه غيطلع لك اللعيبه، غيوريك لهاد 200، صافي راه غيشري من عندك التصوير وصافي. هكا وكتبقى تلح في الفيديوهات ديالك. المهم كان هذا هو ال plan، هكا كتكري ال channel. راه ماشي شي حاجة صعيبه، راه كلشي easy. راه اهم حاجة هي تجيب traffic لل channel ديالك، فهمتي؟ الا ما ضربتيش شي 1000 subscribe هنا اخويا راه ما غتدخل شي مليون في الشهر ولا. المهم خاصك على الاقل شي 1000 subscribe الا بغيتي تدخل الفلوس صحيحه، يعني انت تقاتل على ال traffic. دابا انت عندك channel، خاصك تقاتل على ال traffic، هذا هو المهم. المهم هو ال traffic. وشوف، بدا غير بدا، يعني غير بدا تبوستي، ما تسنى حتى شي حاجه، غير بدا تبوستي. المهم شنو تاني؟ المهم كنت بنقول لكم راه درت هاد ال channel، يلاه كرييتها نيتا دابا، وهادي غنولي نلوح لكم فيها سميتو عليه، غنلوح لكم فيها هاد ال site web free وداكشي، اي حاجة free كتقاد بها التصاور، تقاد بها الفيديو، هذيك اللعيبة ديال motion control اللي كنت قلت لكم فاش غنشرح لكم ال plan. المهم الا كنتو مهتمين بهذا ال plan ديال ال motion control ونشرح لكم شنو هو ال motion control، قولوها لي في ال comment، راه نشرح لكم ال plan. وهنا فين غنحط لكم ال lien ديال ال site. المهم اي site web، اي حاجه، راه غنبارطاجي لكم هنايا. واي واحد قال لي في ال comment يعني شي site web محتاج ولا شي حاجه، راه نبارطاجيه لكم هنايا. المهم راه ال lien راه غنحطو لكم في ال description، غتلقاو في اول commentaire. المهم هذا كان هو الفيديو، ولا عندكم شي تساؤل، شي حاجه، مرحبا، كتبيه في ال commentaire، راه تنجاوب كلشي. والله اصلا ما عنديش كومونتيرات بزاف، ولكن اي واحد شي commentaire راه تنجاوب، يعني ما كنبقاش نتجاهل شي commentaire واخا كيف ما كان، حيت كاين شي وحدين كيلقى شي commentaire فيه شي plan، يعني اللي ما باغيش الخير لبنادم ما غيبارطاجيش معاك. انا خويا غنبارطاجي معاك. السلام عليكم. كان شي واحد في وجه الشر، شي واحد ما تيبارطاجيش، راه شغلو هذاك. المهم هذا هو كان الفيديو ديالنا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.